الوهاب الرزاق الفتاح العليم، القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل، اللطيف الخبير الحليم العظيم، الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت، الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود اللجيب. يا علي يا عظيم يا غفور يا رحيم، أنت الرب العظيم الذي ليس كمثله شيء وهو السميع العليم. وهذا شهر عزمته وكرمته وشرفته وفضلته على الشهور، وهو شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، وجعلت فيه ليلة القدر وجعلتها خيرا من 1000 شهر. فيا ذا المن ولا يمن عليك، من علي بفكاك رقبتي من النار في من تمن علي، وادخلني الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد.